كان من 3 سنين كنا نحب بعض، من 3 سنين كنا طلاب هون بالشام. أي طالعين طلعة حلوة هيك هون بالكرسي، بالكرسي هذا الكرسي اللي ورانا عم صوروا. لو توقف ماهر بدي صورك. عم صوروا، عم بنت بدها تبعت له والله طالع على الشام كمان ووراك بنات. يعني طلعت يعني طالع لي آي وإذا يعني مين هاي؟ أنت حبيبي على أساس حب وغرام وتضحيات والله حيو، مين هاي؟ بلشت أبوك أبوها أبو الحب بتخوني 3 سنين على الفاضي والله ما بعرف. وانكر وانكر، ما كنت أعرفها. انكر وانكر، هو بس طلع على الشام مسح الأرقام مسح الأرقام اللي معه، إنه أساسا إنه ما بعرفها. هاي البنت علاقة معاه كانت كمان. هو كنت راحت السلافة رجعت السلافة، قلت والله لا أتركك. راحت الأيام ورجعت، ردت نفس البنت، نفس البنت ضلت معاه، ضلت معاه. آخر شيء يعني قالت أي يعني بحبه، هذا هو حبيبي، يعني أنت اللي بدك تتركيه اتركيه، هو حبيبي، يعني تركت جوزي مشانه. والله العظيم تركت جوزي مشانه. كان في واحدة كمان رفقة هو وياها، أساس إنه إحنا شغل الله حيه ديمقراطية على أساس، بس شوف الديمقراطية للشعب شلون. الديمقراطية. راح وينك يا حبيبي؟ والله طالما رفيقتي. طالما رفيقتي، رفيقته بتسحبه على السينما، امشي تروح على السينما. الله قلت كان بالشام ياخذني يوديني، بس يوديني على السكن. كان كان معايش حياته. انت امورك مستتبه ما شاء الله. ما قبل الزواج. ما قبل الزواج. وهلا شلون ماشي على الصراط المستقيم ولا؟ هاي صار معنا بنت. بنات يروح البنات، بالله يا ماهر غني لنا، بغني لهن، صوته حلو كثير، ها على فكرة كثير صوته حلو. غني لي غني، تروح على هالجامعة على الآداب، يجيب البنات حواليه أساس رايح مع ابن خالته. لا حول ولا قوة. وبلش يلا يلا هن غنوا البنات على الجيتار ما شاء الله. هيك البنات. وينك يا ماهر؟ والله قاعد بالبيت بستناك يا حبيبتي، عم بستنى. بتتفاجئ انه ثاني يوم بحط story والله هو بالآداب، انا وآداب يا ماهر، اي صبايا وكذا ومزا والله حيو يعني عيش. اما ما بدرسش يعني، بس لا معايش الجو الدراسة نظامي. بروح على الجامعة، بس بروح على الجامعة فزينة بغني وبرجع. والله برافو. لا اموركم لا داخلة داخلة داخلة. بس خليني احكي لك يوم تجوزنا. هاي على وقت ثاني. بلشت تون الشهامة. كانوا أني وعمامي ما بدهم، يعني مرفوض. حبينا بعض 7 سنين، 7 ملينا، تخرجنا خلصنا اشتغلنا، وبعدين يعني بدنا نتجوز. عشان هون بالشام شي 5 سنين 6 سنين وإحنا رايحين جايين رايحين جايين، خلص كافي. خطبنا أول مرة فسخوا لنا إياها، وصلنا لبسنا ثوب العرس وجبنا الكيك وجبنا الحلو، فسخوا لنا إياها. بعد سنتين رجعنا خطبنا كمان نفس الموقف، وصلت اللقمة للتم مثل ما بيقولوا، وكمان فسخوا لنا إياها. هون احنا أصرينا لا لازم، إذا ما صار هيك يعني لازم بتصير مذابح خلص. رحنا والله لبسنا لبسنا عندنا احنا من درعا، احنا عندنا البلد كله عنصري لحاله يعني، عرفتي؟ بلشت لا ما في ما في. اخوي الكبير قدمني انه خلص تجوزني اياه يعني. ذاك عمامي بلشوا يهجموا علي، هجموا علي بالسكاكين والبواريد يركضوا وراي. واني بالحنة، هو واخوته هاي هجموا على عمي، قتلوه وقت عقد القيران. انا ولا ما همني شيء، عقدت ولا لا؟ عقدت القيران ولا لا؟ انا عقدت هذا. اني وين، اني وين هاربه؟ اني هارب مثل بيقولوا لها بالحداقه، هارب هاج مشان ما يقتلوني. المهم اخر شيء تزوجتوا. 3 شهور حبس، حطوا عليه شي 200 غرام ذهب. 200 غرام ذهب مقدم ومؤخر. يا عيني يا عيني. بتقول لك ماسكتني احكي مع بنت. بده يحكي مع بنات مو بس مع بنت. مقدم ومؤخر. والله حياة. الله يخليكم لبعض يا رب. الصبية الحلوة. الله يخلي لكم اياها. وتضلوا سوا هيك بثبات ونبات. آمين يا رب. شكرا كثير لكم.